السلام عليكم، معكم محمد خيال ودرس جديد من دروس برنامج الإنديزاين. في درس النهاردة هنتكلم عن التعامل مع الصور داخل برنامج الإنديزاين. طبعا أول حاجة عايزين نعرفها إزاي أساسا نعمل جلب لصورة أو صور أو أي ملفات أخرى داخل برنامج الإنديزاين. زي ما اتكلمنا في درس الوورد إزاي أجيب ملفات الوورد، قلنا من قائمة فايل في أمر عندي اسمه بليس، اختصاره كوماند دي أو كنترول دي. الأمر ده هو المسؤول عن جلب أي ملفات داخل برنامج الإنديزاين، سواء صور، ملفات فيكتور، ملفات فيديو أو ملفات صوت أو حتى ملفات متحركة. فأنا لو رحت هنا وعملت بليس هيفتح لي المكان اللي أنا أختار منه الصور. فأنا أفترض أنا عندي مجموعة صور زي دي، وليكن أنا أختار صورة زي دي وأقول له أوبن. بيديك الصورة معاك زي ما أنت شايف. الصورة دلوقتي موجودة في الماوس، نفس فكرة لما كنا بنجيب ملفات الوورد. دلوقتي المطلوب منك ان انت تعمل ايه؟ ان انت تسحب كده دراج كتلة وتسيب ايدك هتلاقي الصورة جت. ولكن لو تلاحظ انا لسه لحد دلوقتي ما سبتش ايدي من على الماوس، انا بكبر واصغر، بحس ان هو بيكبر ويصغر طول بعرض. معنى كده ان هو هيجيب لي الصورة نسبة وتناسب. يعني لو جيت حاولت انزل لتحت بس على حساب العرض الاقيه لا مش شغال، هو شغال بس طول بعرض زي ما انتم شايفين. وفي نفس الوقت لو تلاحظ في جنب مؤشر او علامة البلس او الزائد موجود اكس واي، يعني بيقول لي الصورة دي دلوقتي بنسبة 20% هتنزل، بنسبة 23%، بنسبة 33%، وهكذا. فبيعرفك النسبة اللي الصورة هتنزل بيها. طيب مجرد ما اسيب ايدي من على الماوس هلاقي الصورة بتاعتي نزلت بالمنظر ده. خلينا نتفق على حاجة مهمة جدا جدا داخل برنامج الانزاين. زي ما اتفقنا بالظبط ان اي عنصر بيتحط جوه برنامج الانزاين، سواء صورة او تكست او نصوص، يعني لازم بيبقى مفتوح لها كتلة. زي ما كنا بنيجي للتكست وبنفتح كتلة نص كده عشان نكتب التكست، نفس الامر بالنسبة للانزاين. هو دلوقتي فتح لي كتلة لوحده وحط فيها الصورة. تعالوا نشوف الكلام ده ازاي. دلوقتي يعني لو جيت مسكت الصورة كده عايزك تعرف 3 حاجات في غاية الأهمية. أول حاجة أنا عندي أداة السهم الأسود السلكشن تول، الأداة اللي عندي، ودي بتتحكم في الصورة مع الفريم، لأن دلوقتي الديزاين عمل لي فريم حوالين الصورة. فدلوقتي أنا كده بحرك الصورة عادي جدا مع الفريم بتاعها بالمنظر اللي انتوا شايفينه ده. أقدر أحركها، أمسحها، أعمل فيها أي حاجة أنا عايزها. طيب عندي تاني أداة اللي هي أداة الدايركت سيلكشن تول اللي هي السهم الأبيض. لو ضغطت عليها كده وضغطت كده، لو تلاحظوا الفريم شكله اتغير، نفسه بقى الفريم البني. لو جيت كده حركت ايه اللي بيحصل؟ دلوقتي هو بيحرك الصورة وساب الإطار الخارجي ملوش علاقة بيه، لأن زي ما قلنا أي صورة بتخش أو أي عنصر بيخش داخل الانزاين بيخش داخل إطار أو فريم. فأداة السهم الأبيض هي بس بتتحكم في الصورة، فأقدر إن أنا أكبر بس الصورة على حساب الفريم زي ما انتم شايفين. طبعا عشان أكبر نسبة وتناسب لازم أضغط على كنترول مع الشيفت او كوماند شيفت عشان ابتدي اكبر نسبه وتناسب. لان زي ما احنا عارفين ما ينفعش اكبر اي حاجه بالمنظر ده، الصوره هتلاقيها اتمطت بالمنظر ده او اتعملت ستريتش، وده غلط. فلازم ارجع كنترول زد، وما اجي اكبر كوماند مع شيفت او كنترول شيفت عشان اكبر طول بعرض. طيب خليني ارجع تاني كنترول زد لاول حاجه انا كنت فيها بالمنظر ده. طيب في حاجه تانية مهمه عندي، بصوا انا اول ما قربت الماوس ناحيه الصوره حصل ايه؟ في دايرة باللون الأبيض موجودة هنا في النص عندي، شايفينها؟ دي بتقول لي إن أنا لو جيت هنا كده على الصورة حوالين الدايرة كده، مش شرط تبقى على الدايرة نفسها، ممكن حوالين الصورة بتظهر لك علامة الهاند دي. رغم إن أنا واقف على أداة السهم الأسود السلكشن تول، أنا ما واقفش على أداة الهاند لسه. بتظهر معناها إن أنت تقدر تحرك الصورة نفسها زي ما أنتم شايفين برضو داخل الفريم. فأصبح إن أنت مش شرط إن أنت تروح لأداة الدايركت سلكشن تول أو أداة السهم الأبيض. طيب دلوقتي لو انا عايز اكبر الصورة او اصغرها اعمل ايه؟ لو جيت هنا وجيت مسكت كده الاداة العادية جدا وجيت صغرت، هلاقيه بيصغر لي الفريم نفسه على حساب الصورة. يعني انا بكبر كده بيصغر لي بيكبر لي كده. حتى لو كبرت هتلاقي دلوقتي هو بيكبر الفريم اهو الخارجي، ولكن ما بيكبرش الصورة. ولو جيت صغرت كده برضو هلاقي ان هو بيصغر الفريم نفسه الخارجي، ولكن على حساب الصورة، يعني ملوش علاقة بالصورة، ما بيكبرش الصورة. طب في الحالة دي اعمل ايه لو انا عايز اكبر الصورة مع الفريم؟ عندك طريقتين كويسين. اول حاجة ان انت هتستخدم اداة فري ترانسفورم، اختصارها حرف الاي. لو ضغطت عليها وجيت كده، وزي ما قلنا عشان اجي اكبر اي صورة واحافظ على النسبة والتناسب بتاعها وما يحصلش فيها
تبقى ممطوطة او فيها ستريتش، فانا هاجي على اداة زي ما قلنا الفري ترانسفورم واضغط هنا على مفتاح الت مع الشيفت، وفي الحالة دي ابتدي اكبر من الزاوية كده، فبيكبر ايه مع بعض، بيكبر الاطار مع الصورة زي ما انتم شايفين كده، وفي نفس الوقت بيحافظ على النسبة والتناسب، وده اللي انا عايزه، لان لو سبت ايدي من على الكيبورد وجيت كبرت او صغرت هيعمل حاجة بالمنظر ده، وده طبعا غلط. طيب مفيش طريقة تانية اسهل بدل ما افضل ضاغط على الكيبورد وحاطط ايدي على الالت والشيفت؟ قال لك في طريقة ممتازة جدا، ان انت ممكن تيجي هنا على الايقونة الصغيرة اللي عندي فوق في الكنترول بانل اسمها اوتو فيل، لو ضغطت عليها بالمنظر ده وهاجي هنا اكبر واصغر من الزاوية، ولكن برضو اضغط على كوماند شيفت عشان نحافظ على النسبة والتناسب زي ما قلنا، في الحالة دي هتلاقيه بيكبر ويصغر معاك عادي جدا ونحافظ على النسبة والتناسب. طيب في الحالة دي دلوقتي انا جبت او عملت ادراج لصورة واحدة بس، لو انا عندي مجموعة صور كتيرة هل لازم اروح لقائمة فايل بعدين بليس وبعدين اختار الصورة التانية واقول له اوبن واعمل ادراج للصورة التانية، ولا في امر تاني؟ ولكن لحظات، ايه اللي حصل دلوقتي؟ الصورة الاولانية راحت فين؟ وليه جاب دي ولغى الصورة الاولانية؟ بمنتهى البساطة لان انا كنت واقف ومعلم سيلكت على الصورة دي او الفريم ده، فلما رحت عملت له بليس هنا واخترت اي صورة تانية ايا كان ايه هي الصورة، وليكن صورة زي دي، اللي حصل ايه؟ اللي هو نزل لي الصورة الاولانية داخل الصورة التانية، فاصبح ان الاولانية اختفت. فتأكد ساعة ما تيجي تعمل جلب او ادراج للصورة ان انت ما تكونش محدد على صورة تانية او فريم او كتلة. مستر انزاين زي ما انتم شايفين انا لما عملت تراجع كنترول زد او كوماند زد ما كنسلش الامر اللي انا فيه، لا ما زال محتفظ بالصورة اللي انا جبتها، وقال لي الصورة معاك اهي عايز تعمل فيها ايه، برضه نفس الشيء اعمل سحب بالمنظر ده. طيب هنمسح الصور دي كلها، وانا افترض ان انا عندي مجموعة صور وعايز اجيبهم معايا مرة واحدة بدل ما اروح كل شوية اجيب صورة صورة صورة. قال لك في الحالة دي الموضوع بسيط جدا، انت ممكن تعمل سيلكت بس كده على الصور اللي انت عايزها سواء كله او مجموعة صور، او ان انت تضغط على كنترول وتختار دي مع دي مع دي مع دي مع دي وهكذا، وتقول له لو سمحت تعالى اعمل لي اوبن. هتلاقي هنا طلع لك المؤشر اللي انت شايفه ده بيقول لك عايز تجيب الصور دي فين. زي ما قلنا هفتح كده اقول له انا عايز دي هنا وعايز دي هنا وعايز دي هنا وعايز دي هنا بالمنظر ده وعايز دي هنا كده وعايز دي هنا كده، يبقى انا كده خلصت الصور اللي معايا. بعد كده اتحرك براحتك فيهم، شوف انت عايز تجيبهم فين، تجمعهم ازاي او ترتبهم ازاي. طيب في طريقة تانية لموضوع الصور، في برضو طريقة تانية، خليني امسح دول. مش شرط ان انا اما اجي اعمل فايل وبليس ان انا لازم، انا افترض كده اوكي اوبن ان انا لازم اسحب، لا مش شرط ان انت تسحب. طب تعمل ايه؟ ممكن ارجع كنترول زد، ما زال طبعا الصور معايا في الماوس، بيقول لك مجرد ما تعمل كليك واحده هينزل لك الصور، كليك واحده هينزل لك الصوره، كليك واحده هينزل لك الصوره. ولكن ايه اللي حصل؟ ليه الصوره دي كبيره جدا عن بقيه الصور؟ لان مجرد ما بعمل كليك هو بينزل لي الصوره بحجمها الرئيسي او حجمها الطبيعي اللي عندي، فطبعا الصوره دي كبيره جدا زي ما انتم شايفين كده مقارنه بباقي الصور. فعشان كده كنا انا الاول بعمل ايه؟ كنت الاول بروح بعمل فايل بليس وكنت بعمل سحب. سحب هنا انا اللي بحدد له الكتله اللي انت تنزل فيها، ما تنزليش الصوره حسب ما انت عايز، لان شوف الصوره الاولانيه طلعت ازاي كبيره، لان انا عملت بس كليك واحده داخل الصفحه فنزل لي الصوره بالمنظر ده. طيب جميل. عندنا كمان امر تاني نفس الفكره بليس، كل ده تكنيك معين ان انت تقدر تجيب بيه الصور. لو انا عندي مجموعه الصور دي كده انا عملت عليها سيلكت ورحت قلت له اوبن، قبل ما انزل ايدي او اضغط اي ضغط على الصفحه بيقول لك في حاجه دلوقتي، انت كنت جايب معاك في الماوس هنا حوالي 7 صور. طيب عايز تنزل ايه الاول؟ او ممكن انا عايز 3 من الصور دي بس، بعد ما اكتشفت ان انا عملت عليهم سيلكت ان انا عايز 3 بس. قال لك الامر بسيط، تعالى من الاسهم في الكيبورد وانزل تحت بالسهم او شمال او يمين، هتلاقيه بيتنقل لك ما بين الصور، واخدين بالكم؟ بيتنقل ما بين الصور، فاصبح انا عايز دي الاول، خلاص افتح كده ونزلها. جميل. عايز ايه تاني؟ عايز دي؟ لا مش عايز دي. طب اضغط سهم من الكيبورد، محتاج دي، اضغط كده ونزلها. محتاج دي، اضغط كده ونزلها. طب عايز واحدة كمان دي، لا دي بلاش دي، محتاج دي، طب اضغط كده ونزلها، وهكذا. فاصبح ان انا اقدر من خلال السهم او الاسهم اللي في الكيبورد ان انا اختار اي صورة عايز انزلها الاول عن الصورة التانية. طيب خليني امسح دول برضو،
في الاصدارات القديمه في الانديزاين كان عندي امر اسمه ريكتانجل فريم، لان كان لازم ان انا افتح فريم او كتله زي ما انتم شايفين عشان انزل فيها الصور. ما كانش ينفع ان انا اروح لبليس واعمل على طول ادراج للصوره او جلب للصوره، فكنت لازم اجي هنا كده ارسم كده فريم. خلي بالك ده فريم مش ريكتانجل عادي. وممكن اجي ارسم برضو كده، وممكن اجي ارسم برضو كده. جميل. وعايز انزل صور في الاماكن دي او في الفريمات دي، كنت بعمل ايه؟ قال لك روح لفايل، قول له بليس، انت عايز هنا 3 صور، اوكي خد ال3 اللي انت عايزهم وليكن ال3 دول، وقول له اوبن. وتعالى هنا معاك الماوس اهو، بيقول لك عايز تنزل اول واحده فين؟ هضغط هنا نزلها هنا. عايز التانية فين؟ هنا، اضغط هنا نزلها هنا. عايز التالتة هنا، اضغط هنا نزلها معاك هنا بالمنظر ده. ولكن طبعا زي ما انتم شايفين الصورة كبيرة جدا عن المساحة اللي عندي، فبالتالي لازم اعمل امر مهم جدا اسمه فيتنج، وهنشوفه ان شاء الله مع بعض الدرس الجاي. طيب هل دي الطريقة الوحيدة ان انا اعمل ادراج للصور؟ في طرق تانية برضو، خلينا كلها نتعرف عليها دلوقتي. ممكن ان انا بدل ما اروح لقائمة فايل وبليس، ممكن ان انا اجي هنا في الشريط نفسه، البار بتاع الانديزاين نفسه، واحركه شوية انزله تحت كده، هلاقي ظهر لي عندي الديسكتوب بتاعي والهارد بتاعي عادي جدا. فاروح لمكان الصور، مكان الصور عندي موجودة اهي، تعالى كده اعمل سيلكت عليها زي ما انت عايز، وتعالى اسحب كده دراج وارمي جوه الانديزاين. هيطلع لي نفس الموضوع، بيقول لي المؤشر بتاع الماوس عندك هنا في دلوقتي مجموعة صور، عايز تعمل ايه؟ نفس الفكرة، يا اما اتنقل بالاداة بالاسهم في الكيبورد عشان اختار صورة معينة انا عايزها، او ابتدي انزل كليك ودراج، كليك ودراج، كليك ودراج، او مجرد كليك واحدة تنزل الصورة بتاعتي، كليك واحدة تنزل الصورة بتاعتي، وهكذا. فاصبح ان انت عندك اكتر من طريقة ان انت تنزل بيها الصور داخل برنامج الانديزاين. طيب هل موضوع البليز زي ما قلنا للصور بس؟ قال لك لا، انت ممكن كمان لو عندك ملفات تانية، ملفات بي اس دي، ملفات تف، ملفات الستريتور، ايا كان. تعال نجيب كده ملف زي ملف الاستريتور ده، اروح اقول له بليس، الاقي هنا ملف الاستريتور عندي بالمنظر ده. لو تلاحظوا تحسوا ان الاستريتور مش باين، كان الاول مديني الايقونه بتاع الاستريتور. ممكن في اجهزه البي سي او الويندوز هتلاقي الايقونه بتاع الاستريتور، فانا دلوقتي مش عارف ايه محتوى الايقونه دي، ايه اللي جواها، انا مش عارف اشوفه. الصوره باينه عندي ان محتوى الصوره كده، دي صوره بغبغان، دي صوره قطه، وهكذا، دي صوره بحر. ولكن الاستريتور مش باين عندي الصوره دي ايه، مفيش بريفيو ليها، فلازم اروح افتحها في الاستريتور واجي هنا عشان اعرف. قال لك لا، ممكن تكنسل كده. انت عندك ايقونه صغيره فوق هنا اسمها ايقونه الادوبي بريدج، لو غطت عليها كده هيفتح لك برنامج الادوبي بريدج CC حسب الاصدار اللي انت منزله. طبعا بتروح عادي برنامج طبيعي بيعرض لك الصور، بتروح عادي بتختار مكان الصور اللي عندك فين. انا المكان عندي على الديسكتوب الصور موجوده عندي في فولدر اسمه فوتو، ضغطت عليه دبل كليك فتح لي الصور بالمنظر ده. هنا بقى بيعمل لك بريفيو، لو ضغطت على الصوره كده بيكبرها اكتر وبيقول لك بيانات عنها كتيره جدا، زي الريزوليوشن بتاع الصوره قد ايه، الدايمنشن الصوره دي RGB ولا سيمو اوكي، وحاجات كتيره معلومات هنشوفها فيما بعد. ولكن اللي انا عايزه دلوقتي موضوع ملفات الاستريتور. اما وقفت على ملف الاستريتور عرض لي الصوره بتاع الاستريتور بالمنظر ده. وكمان مش كده بس، قال لي ده انت عندك 12 ارت بورد في الاستريتور، مش دي بس، انت كنت شايف واحده بس. طب تعالى وريني الباقي. لو اتحركت كده هلاقي ان هو بيعمل لي عرض لملفات الاستريتور عندي او الارت بورد اللي جوه. فاصبح ان انت عرفت ايه المحتوى اللي انت عايزه، لانه وارد جدا يبقى عندي هنا مجموعه ملفات الاستريتور كتير، وكمان ملفات EBS، وكمان ملفات PDF. ازاي اجيبها جوه الانديزاين وانا مش عارف ايه هو محتواها؟ فبمنتهى البساطه لو انت عايز الملف ده، انزل بس كده ثانيه واحده بالبريدج، وتعالى اعمل ده سحب ودراج جوه الانديزاين، هينزل معاك نفس الفكره. بيقول لك عايز تعمل ايه، كليك واحده هينزلك، او افتح برضو كده ونزل لي هنا، هنزل لك الشعار بتاعك بالمنظر ده. انا عندي حاجه في غايه الاهميه في الانديزاين، وهي السؤال اللي هيجي في بالك دلوقتي سواء في الصور او في الفيكتور. الفيكتور هنا المفروض ده ملف الاستريتور، هو ليه جاي مبكسل كده؟ انا مش باين ولا وضع عندي اي حاجه، ايه السبب؟ سؤال كتير بيتسال، وخصوصا مع الصور هتلاقي برضو الصور معاك ساعات بتيجي بمكسله بالمنظر ده. طب ليه؟ وبرنامج الانديزاين برنامج فيكتور، والصوره اللي انا جايبها صوره هاي ريزوليوشن. الانديزاين فيه حاجه جميله جدا
بما انه برنامج بيتعامل بملفات متعددة الصفحات. يعني انا ممكن اكون شغال دلوقتي على مجلة او كتاب، انا افترض انا شغال مجلة 200 صفحة، متخيل 200 صفحة كل صفحة فيها حوالي 4 صور لو انت عامل مجلة، فشوف المجموع عندك هيبقى عندك صور قد ايه، ممكن توصل ل1000 صورة ولا حاجة في المجلة كلها. فهيتحمل ازاي كل الملفات دي او كل الصور دي، والبرنامج بقى خفيف جدا وانت شغال. انت جرب كده بالمقارنة بالاستريتور، تشتغل على 3 ارت بورد فيها صور كتير هاي ريزوليوشن، هتلاقي الملف تقيل جدا معاك، ولكن الانزاين الملفات فيه خفيفة. ليه؟ لانه بيعتمد على حاجة مهمة وهي عرض الصور بطريقة لو ريزوليوشن. يعني هو بيعرض لي الصورة بأخف جودة ممكنة، طريقة عرض فقط لا غير، ولكن وقت التصدير وقت الطباعة هو بيطلع الصورة هاي ريزوليوشن. بمعنى ان الصورة اللي انت شايفها قدامك دي او ملف الاستريتور اللي انت شايفه قصادك ده هو ملف فيكتور. طيب هو جاي هنا بكسل، لو انا صدرت كده عملت اكسبورت او عملت برنت هيطلع معايا بالمنظر ده؟ لا، هيطلع معاك بجودة عالية اللي هي الجودة الرئيسية بتاعته. طيب انا عايز اشوفها اساسا على البرنامج بجودة كويسة. افرض العميل قاعد جنبي وعايز اخليه يشوف الجودة كويسة، افرض انا نفسي عايز اخلي جودة كويسة عشان اشوف الشغل كويس عندي واشوف التفاصيل. قال لك الموضوع بسيط جدا، كليك يمين وتيجي هنا عندك حاجة اسمها ديسبلاي، تقول له لو سمحت، هو دلوقتي بيعرضوا اليوز، بيعرض اليوز فيو سيتنج. هنا بتقول له الفاست ده اللي هو اسرع حاجة، فهيخلي الصور خفيفة عشان يبقى الملف معاك سريع. انا هنا هقول له هاي كواليتي ديسبلاي، هلاقيه كبر لي او جمع لي الصوره كده بالمنظر ده. اصبح ان الصوره فعلا اهي هاي ريزوليوشن والحياه طبيعيه جدا جدا. طيب الامر ده اعرف اوصل له منين تاني؟ قال لك في قائمه فيو ديسبلاي اقول له هاي كواليتي، هيعرض لي برضو بنفس الطريقه. طيب افرض انا عندي مجموعه صور كتيره جدا جدا ومش عايز اقف على كل صوره اقول له خليها لي هاي ريزوليوشن، خليها لي هاي ريزوليوشن. قال لك انت عندك حاجه تانية برضو مهمه. طب ايه هي؟ قال لك انا ممكن اساسا اجي على الصفحتين كده، لو انا عندي صفحتين متقابلتين، هنفترض ان انا عندي صوره كمان هنا، خليني اجيب الصوره بتاع القطه الكبيره دي لانها هاي ريزوليوشن قوي، وجيت عملت كده وجيت حطيت الصوره دي معايا كده. كل ما قلنا لك ان انت عامل سيلكت على الصفحتين عندك كده بالمنظر ده، او كل محتوى الصفحتين سواء في تكست سواء في غير تكست، وبرضه تعالى في قائمه فيو ديسبلاي وقول له هاي كواليتي عشان تضمن ان هو يعرض لك احسن جوده ممكنه. لو هي عندك فاست هتلاقيها بالمنظر ده، شفتوا ساعات بيحصل كده. فاست هو خلالي الملف خفيف جدا لو انت عايز تتنقل فيه بسرعه وانت شغال، عايز تركز بس على التكست ومش عايز تركز على الصور، فبالتالي بتقول له فاست. لو عندك صور كتيره هيداريها لك بالمنظر ده، هيتجاهلها في طريقه العرض بس. ولكن طبعا انا عايز اشوف الصور فهروح لريفيو ديسبلاي، لو قلت له كده تيبيكال هتلاقي عمل لي كده. ولكن بصوا الصوره بتاع القطه، بصوا على الشعر هنا، الريزوليوشن مش قوي لان انا مش عارضها بالهاي كواليتي. فلو رحت هنا فيو تاني هاي كواليتي، بصوا هنا الصوره اتحسنت اكتر كتير لان دلوقتي هو عارضها هاي كواليتي. طيب برضو ما زال عندي نفس المشكله كده، انا بتحكم في الصفحتين بس وكل محتوى الصفحتين. افرض انا عندي الملف بتاعي كله 200 صفحه، هروح لكل صفحه عشان يعرض لي المنظر ده كده؟ قال لك لا، انت هتضغط على كوماند كي او كنترول كي، او تروح للديزاين منيو، في عندك امر اسمه هنا في الجنرال، او في لو انت مستخدمين الويندو في قائمه فايل هتلاقي اخر حاجه تحت عندك اسمها بريفرنسز، هختارها بريفرنسز واجي هنا الاقي امر عندي هو الديسبلاي. ده بيتحكم في اعدادات البرنامج. يعني انا بقول له دائما وابدا اول ما تفتح الصور عندك افتحها لي هاي كواليتي، مش هقعد انا كل شويه بايدي واروح اقول له لو سمحت خليها لي هاي كواليتي واقول له اوكي. ولكن كنصيحه مني ما تستخدمش الامر ده، لان انت لو عندك صور كتير الجهاز هيبقى معاك تقيل، وعاده انت مش هتشوف الصور دايما بجوده سيئه، الصور هتبقى شايفها كويسه، ولكن احنا بنوصل لاوصل، لو عايز توصل لاعلى درجه ممكنه من نقاء الصوره فهتختارها هاي كواليتي. ولكن عشان ما تتلخبطش، مش معنى كده ان الصوره تبقى ضعيفه وجودتها ضعيفه وتيجي تقول لي انا هعمل لها هاي كواليتي فهو هيكبر الصوره. لا، هو هنا بيعرض الصوره حسب الاصل بتاعها. يعني لو الريزوليوشن بتاعها 300 فهو هيعرضها لك زي ما هي كده 300 عشان تشوفها باحسن جوده، ولكن هو مش هيعالج الصوره ولا هيحسنها، لا هو بيظهر الصوره او جوده الصوره الطبيعيه بتاعتك. طيب نرجع تاني لملفات الاستريتور. اخر حاجه لو انا عندي ملفات استريتور زي دي، انا المره اللي فاتت رحت للبريدج
وسحبت اللوجو على الانزاين وفتح معايا مباشره. لا المره دي انا اروح لفايل لو انت عايز تعمل بقى بليس وتتحكم اكتر، واختار اللوجو بتاعي اللي هو الاي اي، خلي بالك ده ملف اي اي الستريتور. وهنا عندك امر مهم جدا اسمه شو امبورت اوبشن. فاكرين نفس قصه الوورد لما جينا نجيب ملفات الوورد؟ هنا لو ضغطت عليه وقلت له اوبن هتلاقي عمل لي بانل زي دي، بيقول لي انت هتعمل ايه؟ انت هتجيب ملف الستريتور، الملف ده عباره عن كام؟ 12 صفحه. طيب عايز تجيب الصفحه اللي معمول عليها بريفيو فقط لا غير اللي هي دي، ولا عايز اول يعني هجيب لك ال 12 صفحه؟ لو قلت له اوكي على 12 صفحه هيبتدي يرصهم لك ورا بعض، يقول لك دخل الاولى الثانيه الثالثه الرابعه وهكذا. او ان انت تحدد هنا تقول له انا عايز من الصفحه 1 لحد الصفحه مثلا 9 او 10 او 11. طيب جميل، انا هقول له وليكن امشي كده من السهم ده الصغير وابتدي اشوف الصور اللي عندي او الارت بورد اللي عندي. انا محتاج الارت بورد دي، اوكي نزلها لي، اقول له بريفيو. طيب هنا عندي بعض الاوامر، طبعا لازم تعمل شو بريفيو عشان تشوف هنا اللي بيحصل قدامك. لو انا ما عملتش شو بريفيو مش هشوف اي حاجه هنا. هنا عندي اوبشن مهم اسمه كروب تو. هنا بيقول لك انت عايز الصفحه تجيبها دي هتبقى عامله ازاي، او الارت بورد هل حوالين بس الباوندنج بوكس اجيبها لك، ولا اعمل لها كروب؟ شفت الكروب عمل ايه حوالين بالظبط الارت بورد بتاعتي، ولا اعمل تريم، ولا لو انت عندك بليد اجيب لك كمان، يعني اجيب لك الصوره بتاعتك او الملف بتاعك مع البليد، ولا على قد الميديا بتاعتك، ولا اجيب لك ايه بالظبط؟ فعاده انا طبعا مش عايزه يجيب لي كل الاوتلاين اللي هو عامله خارجي بره، او السلكت ده او الفريم هيجيب لي حوالينه مساحه فاضيه. فانا عايز اقول له لا خليني زي ما انا، ارجع تاني للباوند بوكس، هات لي بالظبط على قد الحاجه اللي انا عايزها. وعندي هنا انا دلوقتي لسه في الجنرال، عندي هنا في اللاير قائمه لاير، دي في حاله ان انا عندي ليرات، ودي انا محتاجها جدا جدا في ملفات البي اس دي، وطبعا هيبقى ليها درس خاص بيها. فهرجع تاني للجنرال، انا دلوقتي اخترت ده، قلت له خلاص انا محتاج بريفيو، محتاج الصفحه رقم 11، لو سمحت يلا اعمل لي ايه اوكي. بيبتدي يجيب بيقول لي هتنزله فين، نفس الفكره، يا تضغط كليك واحده هتنزل الصوره معاك، يا اما سحب ودراج هينزل الشغل معاك بالمنظر ده. نزل طبعا زي ما انتم شايفين كده كل الشعار بتاعي، والحياه جميله جدا. طب هو ليه حلو كده وجميل وكويس؟ زي ما قلت لك مش شرط تلاقي الدنيا معاك مبكسله، لو لقيته مبكسل كليك يمين اهو ديسبلاي، قول له هاي كواليتي، هو جه معايا كويس لان انا عامله هاي كواليتي. لو كنت عامله كده هتلاقيه مبكسل بالمنظر ده، فما تتخضش، الموضوع بسيط جدا. كل الفكره عشان البرنامج يبقى خفيف، ولكن لو انت صدرت او طبعت هيطلع معاك هاي ريزوليوشن جدا. ولكن انا عايز برضو اشوفه، فكليك يمين ديسبلاي هاي كواليتي، او من قائمه فيو ديسبلاي واقول له برضو هاي كواليتي، هتلاقي الشغل معاك طلع بالمنظر ده. نكتفي بهذا القدر النهارده من قصة التعامل مع الصور، انتظروني ان شاء الله في الدرس الجاي هنتكلم اكتر عن التعامل مع الصور. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.